شاء الله تكونوا بألف خير. رجعت لكم فيديو جديد وهو لا سويت تاع لي زانتيبيوتيك. كنت درت لكم دو فيديو. الفيديو الاول كان على لا فامي تاع لي بيتا لاكتامين، اي دوزيام فيديو كان يهضر على لي ماكروليد اللي لا فامي تاع لي سينرجيستين. واليوم ان شاء الله حندير معكم كما قريتوا في العنوان لا فامي تاع لي سيكلين الى فامي تاع لي زامينوزيد. بلا ما نطول عليكم نبداو على بركه الله ونشوفوا لا فامي تاع لي سيكلين. في لا فامي تاع لي سيكلين عندنا لي نوفو سيكلين et les anciens cyclines. Les nouveaux cyclines, c'est beau de DCI, se finissent par le mot cycline. Donc, عندنا doxycycline et l'hémicycline. وكما راكم تلاحظوا معايا راهم يخلصوا بلا terminaison cycline. هذوما les nouveaux cyclines. Les anciens cyclines, ثاني نصيبوا فيهم de DCI, se finissent par tétracycline. Les nouveaux يخلصوا بcycline. Les anciens يخلصوا بتيتراcycline. Les deux DCI les هما chlorotétracycline et oxytétracycline. Donc في la famille تاع les cyclines نصيبوا فيها كامل 4 DCI. نصيبوا doxycycline et l'hémicycline. هذوما c'est des nouveaux cyclines. نصيبوا chlorotétracycline et oxytétracycline اللي هما anciens cyclines. ونروحو دوكا نشوفو الاسماء التجاريه دو شاك دي سي. ابقاو معايا. نبداو نشوفو بروميي دي سي اللي هو كلورو تيتراسيكلين. فيه ان نون كوميرسيال واحد اللي هو كلوميسين. وهذه لا كلوميسين لي فورم غالينيك تاعها نصيبوها سو فورم دون بوماد ديرميك يكون فيها الدوزاج تاع كلورو تيتراسيكلين 3% و سو فورم دو كولير بوماد اوفتالميك يكون دوزاج تاعها 1%. دونك في كلوروتيتراسيكلين نصيبو غير لو نون كوميرسيال كلوميسين سو فورم دو بوماد ديرميك او بيان دو كولير. الا كانت الدوزاج تاع كلوروتيتراسيكلين 1% معناتها لا بوماد تاعنا سي اون بوماد اوفتالميك. الا كان 3% معناتها سي اون بوماد ديرميك. نروحو نشوفو دوزيام دي سي اللي هو oxytétracycline. نصيبو فيه deux noms commerciaux. نصيبو فيه Sterdex et Oxymet. Donc Oxymet c'est un comprimé. نصيبو فيه dosage تاع 250 ملغ. وعندنا Sterdex اللي هي collyre. La différence entre Sterdex et Oxymet هو que في الأوكسيمات عندنا كو لوكسيتيتراسيكلين معناتها عندنا غير برينسيپ اكتيف اللي هو اوكسيتيتراسيكلين برك. مي في لو كولير تاع في ستيردكس اللي هو كولير نصيبو سو فورم اسوسيي افيك لا ديكساميتازون. معناتها ستيردكس نصيبو فيه لوكسيتيتراسيكلين اسوسيي مع لا ديكساميتازون. وفي الاوكسيمات نصيبو كو لوكسيتيتراسيكلين برك. Donc la différence que ينصيبو seul ينصيبو associé مع la dexaméthasone. كي نصيبو associé مع la dexaméthasone نعيطولو ستيردكس. إلا كان وحدو اوكسيمات. la dexaméthasone اللي ميعرفش شنو هي c'est une corticoïde. معناتها c'est un anti-inflammatoire stéroïdien. ان شاء الله مع الفيديوهات الجايين نديرو فيديو ان شاء الله خاص بمضادات الالتهاب الستيرويدية les anti-inflammatoires stéroïdiens. Donc Sterdex c'est une association entre l'oxytétracycline et dexaméthasone. Donc l'oxytétracycline c'est un antibiotique et dexaméthasone c'est un corticoïde. نروحو نشوفو le troisième DCI اللي هو l'hémicycline. فيه ثاني ان نون كوميرسيال واحد اللي هو عفوا تيتراليزال. لي دوزاج اللي كاينين هما 150 ملغ و 300 ملغ سو فورم دو كومبريمي. نروحو نشوفو لو كاتريام دي سي. دونك لو كاتريام دي سي سي دوكسيسيكلين. فيه دو نون كوميرسيو فيه دوتور وعندنا الفيبراميسين. نصيبوه سو فورم دو كومبريمي avec le dosage de 100 ملغ. وبهذا نكونوا كملنا لي دي سي كامل تاع لا فامي تاع لي سيكلين. ودوكا نخليكم تشوفوا
الصور تاع لي زونتيبيوتيك اللي ذكرناهم تاع لي سيكلين. معكم لا فامي تاع لي زامينوزيد واللي فيها 3 ديسيي اللي هما توبراميسين جونتاميسين اي نيوميسين. يلا معنا نروح نشوفوا لي نون كوميرسيون دو شاك ديسيي. لو بروميير ديسيي في لي زامينوزيد عندنا جونتاميسين. جونتاميسين لو نون كوميرسيال تاعها هو جونتاكسين، نصيبوه سو فورم انجيكتابل معناتها على شكل حقن. فيها دو دوزاج، فيها ال 80 و ال 40. نروحو نشوفو لو دوزيام ديسيي اللي هو لو توبراميسين. نصيبو فيه 3 نون كوميرسيو، نصيبو فيه توبراكس اي اوبراكس، هذوما نصيبوهم سو فورم دو كولير. وعندنا اوبتيدكس تي، هذايا نصيبوه اسوسي افيك لا ديكساميتازون، يشبه الستيردكس. شتو في لا فامي تاع لي سيكلين كي وصلنا لو ديسيي تاع اوكسيتيتراسيكلين قلنا بلي ستيردكس نصيبوه سو فورم اسوسيي مع لا ديكساميتازون. وهنايا في لي زامينوزيد لو توبراميسين نصيبوه ثاني اسوسيي افيك لا ديكساميتازون ويعطينا الاسم التجاري اللي هو اوبتيدكس. دونك في لي توبراميسين عندنا 3 ديسيي، 2 ديسيي نصيبو فيه لو توبراميسين seul و et sous forme de collier. عندنا توبراكس و اوبراكس. و توبراميسين نصيبوه اسوسيي مع لا ديكساميتازون ويعطينا اوبتيدكس. دونك اوبتيدكس تي هي توبراميسين بلس لا ديكساميتازون. ونروحو نشوفو لو troisième ديسيي. لو troisième ديسيي في لا فامي تاع لي زامينوزيد عندنا لا نيوميسين. هذه لا نيوميسين نصيبوها في الدواء سوا وحدها سوا نصيبو مخلطة معاها اون اوتر برينسيپ اكتيف. معناتها يا اما تكون سول وحدها برك، يا اما تكون اون اسوسياسيون سوا مع اون اوتر انتيبيوتيك سوا avec un anti-inflammatoire stéroïdien soit avec un antimycosique. نروحو نشوفو لي probabilité كامل اللي يكونوا فيهم النيوميسين اسوسيي. نبداو بالرقم 1. بالرقم 1 نشوفو لاسوسياسيون تاع النيوميسين مع الانتيبيوتيك. دوزيام probabilité نصيبو فيه النيوميسين اسوسيي مع l'anti inflammatoire stéroïdien. Troisième probabilité ou la troisième association نصيبو فيه النيوميسين مع l'antibiotique et anti-inflammatoire stéroïdien. معناتها عندنا 3 principes actifs en même temps. عندنا نيوميسين antibiotique et anti-inflammatoire stéroïdien مخلطين كامل في دواء واحد. Soit le quatrième probabilité ou la quatrième association نصيبو فيه نيوميسين مخلط مع مضاد التهاب ستيرويدي أو مضاد فطري. cinquième association نصيبو فيها نيوميسين avec une autre antibiotique avec un antimycosique. دوك نشوفو واحد بواحد هذو لي اسوسياسيون ونبداو بلا بروميير اسوسياسيون اللي تكون فيه نيوميسين avec un autre antibiotique. دونك نصيبو النيوميسين مخلط مع بوليميكسين بي. هذا بوليميكسين بي aussi c'est un antibiotique. دونك لي نون كوميرسيو اللي نصيبوهم في الصيدليه تاع l'association de niomycine et polymyxine نصيبو CB ميكسين.
هذه سيبيميكسين سي اون بوماد اوفثالميك، عندنا اسم تجاري واحد فقط. نروحو نشوفو دوزيام اسوسياسيون اللي تكون فيها النيوميسين مخلط مع ان انتي انفلاماتوار ستيرويديان. نصيبو النيوميسين مخلط مع الديكساميتازون، والاسماء التجاريه الموجوده عندنا شيبروكادرون اي ديكسامكس، وهذوما سو سون دي كولير. نروحو نشوفو deuxième exemple في l'association avec un anti-inflammatoire عندنا النيوميسين plus triamcinolone. هذا triamcinolone ثاني c'est un anti-inflammatoire stéroïdien. معناتها الديكساميتازون هذه c'est une anti-inflammatoire stéroïdien، وهذه ثاني aussi triamcinolone un anti-inflammatoire stéroïdien. كي تكون لا نيوميسين مخلطه مع الديكساميتازون تعطينا شيبروكادرون اي ديكسامكس، وكي تكون مخلطه مع التريامسينولون تعطينا الاسم التجاري كرونولون نيو، وهذايا لا فورم غالينيك تاعو سي بور سو فورم دو بوماد اوفثالميك. نروحو نشوفو لو troisième association. troisième association هي l'association تاع النيوميسين مع ان انتيبيوتيك اي انتي انفلاماتوار ستيرويديان. معناتها عندنا النيوميسين مع البوليميكسين. Polymyxine c'est un antibiotique. Dexaméthasone c'est un anti-inflammatoire stéroïdien. الأسماء التجارية اللي نصيبو بوليديكسا اللي هي solution auriculaire تندار للأذن، محلول للأذن. وعندنا ماكسيدرول اي ماكسيلودر، هذوما سي دي كولير. نروحو نشوفو كاتريام اسوسياسيون. نصيبو النيوميسين مخلط مع مضاد التهاب ستيرويدي ومضاد فطري. دونك نيوميسين مع لا تريامسينولون. تريامسينولون سي ان انتي انفلاماتوار ستيرويديان بلس لا نيستاتين، هذه سي ان انتي ميكوزيك. دونك الاسماء التجاريه اللي نصيبوه فيها عندنا ميكوسيد، ميكوزين اي ميكوتيد. هذه لا فورم غالينيك تاعها سي اون بوماد ديرميك. La cinquième association عندنا avec un antibiotique qui est un antimycosique. معناتها نيوميسين مع بوليميكسين plus نيستاتين. نصيبوها فيها اسم تجاري اللي هو بوليجيناكس. هذوما لا فورم غالينيك تاعها سو فورم دي زوفول. نستعملو البوليجيناكس هذيا en cas d'une infection génitale. Généralement polygénax c'est bon في الريون تاع جينيكو. وعندنا لا نيوميسين مخلط مع الميترونيدازول اللي هو ان انتيبيوتيك بلس نيستاتين اللي هو انتي ميكوزيك. الاسم التجاري المعروف هو تيرجينون، نصيبوه سو فورم دو كومبريمي، وهذا ثاني نصيبوه في الريون تاع جينيكو ويستعمل en cas d'infection génitale aussi. Donc, le cinquième association des comparats mal antibiotiques et antimycosiques, on a deux exemples. Soit école néomycine plus polymyxine plus nystatine, soit néomycine plus métronidazole plus nystatine. Donc, on va voir la néomycine qui تكون وحدها في الدواوات. بكل صراحة la néomycine seule أنا ما شفتهاش كي كنت ندير ستاج في الصيدليه، ما تلاقيتش بالدواء اللي تكون فيه لا نيوميسين سول. مي حوست لكم في واحد لابليكاسيون تاع الادويه في الجزائر، وصبت بلي فيه كاين تكزيستي لا نيوميسين سول، والاسماء التجاريه اللي صبتهم كاين نيو اي، نيوميك اي اوفتاميسين. هذوما كامل سي بون سو فورم دي كولير. بالك اوتر فارماسي اكزيستيو عندها، مي لا فارماسي اللي كنت فيها ما كاش. الا كانت تلاقيتو بها لهم داين ستاج في لا فارماسي وتلاقيتو بلا نيوميسين سول اكتبوا لي في التعليقات. وبهذا نكونوا كملنا لا فيديو تاع اليوم. يبقى لنا جزء صغير ما لي زونتيبيوتيك ان شاء الله. تبقى لنا لا فامي تاع لي كينولون و autres antibiotiques non classés. نشوفوهم نجمع لكم ان شاء الله في فيديو واحد، وباش نكملوا
لي زونتيبيوتيك ونروحوا نشوفوا حاجه واحده اخرى. ما لي غير نقول لكم اتهلاو في روحتكم والى الملتقى ان شاء الله.